الاشارات، يعني اشارة يعني جره حفر او جوج اشارات يعني نتاع الجرار. وحده هي هذه كما كتشوفوا راه الراس ديالها لهذا المكان، وعندنا وحده معاكسه، يعني الاتجاه ديالها معاكس وكيندور لهذا المكان، يعني المكان اللي كيشوف له يعني هذه الجرة هذه. غادي نتبعوا هذه الاشارة الاولى، اشارة جره كما كتشوفوها ومتقونه، حتى الحفير ديالها متقون وكتشوف لنا لهذا المكان. غادي نهبطوا لهذا المكان، غنشوفوا شنو كاين. بعدو عليه واحد 5 الامتار، وحتى الجرة كما كتشوفوا راه ما فيهاش واحد 10 سنتيمتر تقريبا، ما كاملاش واحد 8 سنتيمتر وكتشوف لهذا المكان. هذا المكان مكان مشبوه. هذا المكان كاينه واحد الصخرة كبيرة كما كتشوفوها، والاشارة هي هذيك، يعني ما بعيداش عليها. كاين واحد المدخل هنا، مدخل سري هو هذا. هذا مدخل تكنيزي، نحاول نقربوا له كما كتشوفوا. وحتى العلامه، يعني هذا المكان كما كتشوفوه الزنجار اللي كيبان لكم راه ازرق من هنا في هذا المكان. يعني هذا مدخل يعني ربما شي غرفة تكنيزيه في هذا المكان، يعني مكان يعني فيه الشجر والشوك بزاف، يعني من الصعب يعني باش تسلك من هنا باش تخرج الجهة للطرف الاخر. كندوز من واحد الجهة اخرى. الا ما كنتيش في المنطقة يعني ما غاديش تخرج من هنا، غادي تلف. كما كتشوفوا، كما قلنا، يعني علامة الزنجار، هو كيقولوا بان هذا الزنجار يدل على ان هناك يعني ربما كاينه معادن هي اللي كتعطي ذاك اللون. غادي نمشيو، ما غاديش نبعدو بزاف. كاين واحد المدفن روماني قديم او امازيغي، الله اعلم، لان من الامازيغ والرومان الاشارات ديالهم كيتشابهوا. غادي نحاولوا، غادي نمشيو لهم، نخرجوا من واحد المسرب من هنا وغادي نمشيو. كما قلنا الاشارة هي هذه، وهذه الاشارة الجوجه اللي كنا شفنا هي هذه. دابا غادي نبعدو بواحد 10 الامتار تقريبا وغادي نمشيو لواحد يعني اشارات كثيرة قريبه من هذا المكان. كما قلنا كتبعد عليه بواحد يعني واحد 10 المتر تقريبا. المكان هو هذا، هنا كيتوجد مدفن، يعني ربما غرف، لان ما كاين بعض القصور قص صخري هنا كما كتشوفوا. هذا راه قص صخري، هذا قص صخري كله حتى لهذا المكان، يعني غادي قص صخري على شكل غرف كما كتشوفوه. كاين اربعة الغرف، نحاولوا نقبطوه من هنا باش يبان لكم الوضوح. كما كتشوفوا القص هو هذا، وجا من هنا شكل، يعني هنا شكل جوج الغرف، هذه غرفة وهذه غرفه، جوج الغرف، هذه الثالثة في الجانب. غنمشيو للاشارات ربما اللي في الاسفل ديالهم، ربما كاين المدخل تاع المدفن مباشره. الاشارات هما هادو، عده جرون، جرون في غاية الاتقان كما كتشوفوا. هما هادو جرون، كاين اكثر من واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود، 10، 11 جرن. كاين 11 جرن هنايا كما كتشوفوا، جرن متقونة، 11 جرن. هذا على الشكل، نشوف، لا، جرن هذا هو الكبير، هذا كبير كما كتشوفوا، عنده واحد اتجاه ميلان جاي على شكل قلب، لكن هو ماشي قلب، هو جرن، وكيشير لنا لهذا المكان، يعني واحد 5 الامتار تقريبا، والجرون دايرة به كامله، ما يدل على ان هناك يعني مدفن به ربما عده قبور. هادو جوج الاجران كبيرة كيبانوا لي هنا، هادو اجران كبيرة ومتواصلين، جوج الاجران كبيرة متواصلين، ما يدل على ان هناك يعني جوج الغرف فهل داخل المغاره، وهاد الغرف متواصلة مع بعضياتها كما كتشوفوا، ربما فاصل بيناتهم شي حائط وليس سرداب. غرفة هي هذه أو المغارة هي هذه، كتشير لنا للمكان يعني الأمام. ويعني هادو كلهم، هذا كيبان لي على متواصل هذا ولا على شكل جرة، هذا هذه جرة، هاد شتا هذه جرة حفر كما كتشوفوا متقونة، هذه جرة حفر حتى هي. هنا يعني في هذا المكان كاينه جرة يعني غريبة، واحد الشكل واخده مستطيل، هذه جرة طويلة بزاف كما كتشوفوا، وفي الاخر ديالها كاين مربط، هو هذا، هذا مربط، وفي الراس ديالها كاين اخر مربط اخر. يعني في الراس يعني كاين مربط، وفي الاخر نتاع الجرة هي هذه كاين مربط اخر، وكيشوف لنا لهذا المكان بالضبط، بيناتهم يعني 50 سنتيمتر، يعني بين هاد الاجران. غادي نمشيو نشوفو ربما نلقاو يعني كما قلنا القص الصخري، يعني كيثير الانتباه ديالي، يعني واحد القص يعني في غاية الاتقان، ماشي كما كتشوفوه قص واعر، كما كتشوفوه قص صخري يعني هندسي كما كتشوفوه باتقان. غادي نمشيو للمكان اللي قلنا، المكان اللي ربما مشبوه، هو كيبعد على المكان يعني على الاشارات بواحد 3-4 الامتار تقريبا، هو هذا. وغادي نشوفوا شنو كاين في الاخر. يعني راه ما كاينش شي بلاصة هنا، كنظن كلشي الاشارات كيشوفوا لهذا المكان، ربما غيكون المدخل نتاع المدفن في هذا المكان هذا، مدخل المدفن ربما جا يعني هنا في هذا المكان، وكيخصو يتحفر هنا المكان. يعني واخا غادي تشوفوا ما غيبان لك والو، لكن المدخل ربما خصك تحفر واحد 2 الامتار على الاقل، واحد 2 الامتار عاد تلقى المدخل اللي كيدخل ربما تحت هاد الصخرة الكبيرة اللي كاين يعني المدفن اسفل منها. غنرجعوا للاشارات ديالنا وغادي نشوفوا حتى في الجانب ربما تكون شي حاجة، نشوفوا في الجانب هنا ربما تبان لنا شي حاجة. كتبان لي هنا واحد يعني حتى هذه على شكل جره وفيها مربط كما كتشوفوا، وفي الراس ديالها واحد جرن تثبيت تقريبا هو هذا، والجره هي هذا. نحاولوا نقيوها في الجرن في الجانب ديالها جرن اخر يعني متقون، وكيشوف الاشارات بالضبط، يعني الاشارات هما هادو كيشوف ليهم. غنشوفوا في الجانب، قلنا هنا مدفن يعني ربما روماني ربما امازيغي، لان ما انا باش كيدوخ الامر كتفرقش، يعني متقاربين الاشارات نتاع الامازيغ والاشارات نتاع الرومان متقاربين متشابهين وتقدر، ولكن الدفائن الامازيغ ما كاين ما صعب منها، صعب من الدفائن نتاع الرومان، اصعب بكثير. دفائن الرومان ربما كتلقى شي شوية نتاع، ما الامازيغ صعيبة، من الصعب الوصول اليها. كما قلنا هذا المكان على شكل يعني مدفن، وجا هذا المكان هذا جا بالجانب ديالو اللي هي كاين مدفن مقبره يعني اللي كيدفنوا فيها المسلمين، جات في هذا المكان هذا. ربما هذه الاولى، يعني كنقول انا الاف السنين، ربما هذه المقبرة الاولى والمدفن الاول، لان ما جات في واحد التلة، هذه راه كلها تله يعني فيها واحد تقريبا واحد 50 متر كاريه يعني في هاد التلة هادي.